تحية كي طاطا نقيدة. واو واو yeah. قلبي مضرار مهموم، البر والنار ونجوم، خليها تروح تعوم فلا زينك ما يدوم. شباح كي خلاص يا الزينة، ماشي انتي اللي ديري فينا، عندنا ربي داري بينا، عايشين بداوي والدينا. راني مجروح خلوني نروح، يا ملك زونيما لعبك مفضوح، اليوم الزايخ ياني راكب اللوح، يما نفديك بلاني نفديك بالروح. أيام وجات البابور تبع النور ما تولي للنور، اليوم أنا يا قلبي مات شبع عذاب دخلاني مجروح. أيام وجات البابور تبع النور ما تولي للنور، اليوم أنا يا قلبي مات شبع عذاب. وماشي وحده ماشي زوج ماشي ثلاثة. خليه شوية نتفرج في la série. Je peux pas. نشوف الماتش من الصباح، انا دخلت نجري، راطيت ساعة خدمة، هربت من الخدمة بالعني باش غير نشوف الماتش. بصح انا كنت حابة نشوفها من قبل، نستنى فيها. يا عمري من قبل تستنى فيها. روحي مالا، روحي la chambre، روحي شوفيها في la chambre تاعك، ولا روحي للصالون. نشوف الماتش انا ماتش مرة في السمانه. Non من قبل انت برا وكامل حتى دوكا باش ن profiter منك. لا خيري الماتش ولا انايا؟ لا لا نريح معاك خلاص. مالا خلاص اقعدي الماتش. Ça va على جال هاد الهضرة موتي عليك، نعاود نرجع لك الفايدة. لا لا عا كي نشوف la scène هكذا نتفكر حنايا كيف بدينا شوية شوية. خلينا نعاود نرجع الماتش خير. لا لا خلاص هاي ما قلتش. وكان هنا واش هنا كون ما قبل باباك بالسيف. C'est normal fille unique لا غالب. Unique وانا كي رانا في 10 في الدار، ما انت لقاتنا يما لقاتنا في ال marché. لا لا زاد عليها شوية، سلكتو en plus سلكتو منك. لا لا مسح كمان. معليش معليش تستاهلي تستاهلي. انا بقول نموت عليك، انت عينيا وانت كلش. ما نهضرهاش قدام الجيران وقدام الناس والدنيا، بدا profiter باش نهضر مرة في السمانه هكذا. انا نحبك على بالك. وين الحاج؟ والله حكمتني يعني داخل للدار. انا خويا ندخل بكري، انا يا خو الخمسة ندخل. واش تحكم فيا مرتي؟ ما تحكم فيا مرتي ما والو. وانا تزوجت انا باش نقعد برا، انا ما تقولش بلي نحب مرتي. هادي يا خو اسمعني الدخلة تاع الباب، زيد تسمع لي زيد دير لي problème. هيا صح هيا روح روح. اسمين اسمين. اوه شي ويدا. اسمين. ما بلاش بداني داخل 10 سنين هاد الوقت، واش دار القهوة واش دار كلش. يا ربي استر، كاين الخير واش كاين؟ ياسمين عمري واش بيكي؟ غير الخير. ما على باليش، هي الحمام فيا مصباح انا نتقيا، مش حاسه روحي مليح. مصباح انت تقياي، ما بالك فيها خير، بالك ربي يفرج علينا بولد ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. بصح راني نشوف وجهك des plaques عندك une allergie. ما على باليش، مصباح انا هكذايا. واسمح لي اسمح لي حبيبي، والله je suis désolée. لا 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 واش بيكي مهبوله يا ودي؟ نشرب في القهوة انا اللي دوك نوجد لك القهوة. Y a pas de problème عمري. اسمع نعيط لزهير صاحبي طبيب. Oui زو ça va خو؟ لا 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 بخير. اسمع دخلت لقيت ياسميني في حاله، ما على باليش حمى بصح وتتقيا حاشاك، بصح كاين des plaques في وجهها. عبالك انا نخدم الليل، نبعتها لك مع اختها وباباها ودبر راسك. اخو ما تهلا خويا، كاش ما كان عيط لي غدوه كي نكمل الخدمة صباح راني نجيك. OK خو، هاي تهلا الحبيب، ما تخافش عمري، انا ندبر راسي. دوك واحد الساعة نعيط لباباك واختك تروحوا عند زهير صاحبي طبيب تعرفيه، روحي يجوزك واني en contact معاه واللي فيه الخير يديرو ربي. ان شاء الله. ما تقلقيش ان شاء الله. غير بالعقل برك اختي، ان شاء الله ما يكون غير الخير. ان شاء الله اليوم نسمعوا خبر الخير. بالك نولي خاله؟ ان شاء الله. غير بالعقل. بني رضا على بالك راجلك صباح راه يعيط على بالك. بابا يعيشك ما تقول حتى حاجة، ما تقلقوش، كلش ولا رضا ماشي الصباح خرج مقلق. هبطي غير بالعقل، ما تقلقش روحك. صح رضا، واش راك خويا؟ ça va؟ شبيك مقلق خويا؟ شبيك؟ مشات le stress اللي داير فيه؟ ما كان والو، جات هي وباباها وختها، je l'ai consultée، tout va bien، ما كان والو. ايوا واش تحب تعرف؟ ان شاء الله خير خويا، سبق الخير. لا لا ما يكون غير الخير ان شاء الله. ما لا enceinte لا والو. لا لا خويا لا. رضا شحال عندك ملي تعرفني؟ Je suis ton médecin traitant، donc واش نخبي عليك؟ ما عندي ما نخبي عليك. ما كان والو يا خويا، شحال مقلق. شوف ادخل دارك tranquille، وغدوه جوز ليا ان شاء الله كي تخرج من الخدمة نهضروا. على بالي بلي تحب même هي تحبك، ان شاء الله ربي يخليكم من بعض خويا. ان شاء الله حبيبي، ان شاء الله ما تقلقش، واللي فيه الخير يجيبو ربي. هيا بالسلامة خويا، بالسلامة. صغير خويا ما رقدتش ليلة كاع، على بالك واش صرا فيا البارح مع ياسمين مرتي، وبعتها لك والله العظيم غير ما قدرت نخدم، ما قدرت ندير والو، الليلة كاع عينيا حيه، كنت نستنى غير في دقيقة اللي قلت لي اروح ليها الصباح. وزهير نعرفك هاك صاحبي 20 سنة، قول لي واش كاين الله يخليك. J'ai une très mauvaise nouvelle رضا، مرتك elle est atteinte de cancer de la peau. Et très avancé en plus. راك sûr زهير؟ Oui, j'ai reçu les analyses ce matin. Donc, ouais, c'est certain. C'est certain. Je suis vraiment désolé pour toi. ما قدرتش كيفاش نجيبها لك البارح. J'étais obligé de te voir اليوم باش نقولها لك face à face parce que impossible. Moi-même, je suis. زهير وتقيات البارح. Très avancé là. كان والو في كرشها ما كان. Si si, elle a un bébé mais. وال bébé زهير علاه بصح زهير؟ باش تربي رضا، واش لا il est très avancé، جبتها لي retard رضا. Je sais pas، ما عرفتش واش صرا، شفت les analyses تخلعت. Donc là on va avancer, là on va première étape, on va faire la chimio. وان شاء الله راه يجيو ربي يجيب الخير. ما كاش دواء زهير، كاش حاجة بلا عشاب برا هنا، نعرف نبيع داري زهير. رضا elle est très avancée. انا وراسك يا زهير. دوا ربي. انا وراسك يا زهير، هذا واش نسعى في الدنيا. انا وراسك، انا وراسك يا زهير. عبالك باللي يتيم، وعبالك ما عنديش يما وما عنديش بابا. هذه رضا خويا، كون كاين حاجة نواسيها بلا ما نعيط لك، بلا ما ندير le nécessaire. Tu sais très bien que انا وراسك زهير، شوف كيفاش دير وخلاص. عليك ما صلي ودعي لها رضا. Profite de ta femme parce que là c'est la fin. Je suis vraiment désolé de dire ça, mais c'est la fin خويا. صلي ودعي لها وخليها ثقتك في ربي سبحانه. لا حول ولا قوة الا بالله. حبيبي، وش بك اليوم؟ ماكش comme d'habitude. والله والو، عيان برك، خدمت بزاف اليوم عمري. Sûr؟ والله خدمت، غير ما تقلقيش، راك déjà لي فيك فيك كيما مريضه. ان شاء الله ربي يجيب لك الشفاء ديالك. امين ان شاء الله حبيبي. وانا درت مع الطبيب، وانا درت مع زهير، قال لي ما فيها غير الخير ان شاء الله. ان شاء الله. قعدي toujours. ان شاء الله. جا كان يشوف فيك انتيا خير منهم كاع. S'il te plaît، الله يخليك، جيبي لي كاش. Tout de suite حبيبي، je reviens. رضا حبيبي، راني جبت لك كاسك. اسمعي، طفيتي الضوء؟ ما طفيتش الضو. الضوء ما شالي، الضوء ما شالي. او شعل الضو. شو الضوء؟ ماني نشوف والو. واش بك رضا؟ ما الضو شعل. ما نشوف والو بصح عمري، وراكي؟ راني هنا، راني هنا، راني قدامك. ما نشوف والو ياسمين، ياسمين وراكي؟ اخ، راني هنا، راني قدامك. ياسمين، ما نشوف والو. راني هنا رضا، واش بك؟ بالعقل. ياسمين، ماني نشوف بالعقل. والو. خلاص، ما كان والو، راني هنا، راني هنا، راني قدامك. ياسمين، عيطي لزهير، اجري عيطي لزهير. دوك نجي. عيطي لزهير. استغفر الله، استغفر الله. عمري. Ça va؟ بخير. هي الناس، اروح معايا، viens. Hop. Voilà. Ça va؟ كيفاش la journée تاعك؟ نسقي لك كاش حاجة؟ تشرب كاش حاجة؟ لا لا، راني تشا. نجيب لك دوكا كاس jus alors، راني جاية. معاك حبيبي. ما تبلعطش. بصحتك. رحت اليوم عند زهير؟ رحت. La clinique؟ رحت، ربي يعطيه الصحة. Ça va bien؟ تهلا فيا، très très bien، الحمد لله، tout se passe très bien. واش درتي اليوم؟ رحتي عند الحفافة؟ راني شابة، درت les boucles. ديما شابة عمري. عايشك. انا عندي تي الشابة كافية. عايشك. ان حبيبي. شاء الله ربي يجيب لك شفاء عمري. يشدك ليا تاني. تعاودي تبراي ونعاودو ان شاء الله نوليو كما قبل. ان شاء الله. عباك واش نمت البارح؟ نمتك انا وليت نشوف عاود، ولا لي كلش، ولينا كما من قبل، انتي بريتي وليدنا كبر ويلعب في الدار، يعيط ويقول لي بابا ماما، فرحانين كما كنا. ان شاء الله حبيبي، ان شاء الله. ربي يخليك ليا. انت تاني. زهير. يا اخي متهلي. متهلي، ربي يخليه هو تاني. la clinique هذيك تاعو كاع على بالك. الله يبارك. قال لي وعيط لي. ان شاء الله يا ربي يكون فيها غير الخير. ان شاء الله حبيبي، ان شاء الله. عمري. بيشتك ليا. الله يخليك ليا كبدة تاعي. الو، صحة رضا، ça va؟ وين راك؟ راك سقسيتك وين راك، برا ولا في الدار؟ مع من راك؟ استغفر الله، لا اله الا الله. يا رضا والله ما على بالي واش نقول لك خويا، بركة فيك، سلامة راسك خويا. ما قدرناش، درنا كاع المجهودات ديالنا، ربي سبحانه غلب. الو رضا، الو، دوك نجي، دوك نجي، دوك نجي للدار، دوك نجي. عقل خويا رضا. فاتحة. هيا رضا، راك تشوف رضا؟ شوف زهير. الله اكبر، الله اكبر، يا ربي الحمد لله، يا ربي يا ربي. الحمد لله، يا ربي الحمد لله. زهير، من الاول كنت نشوف، même كي ضربتني la tension جيت تجوزني كنت نشوف ودات روحي ما نشوفش. انا جالي ياسمين مرتي ما تقولكش باللي كان عرفني شابه وكشتا شحال كانت تحبني. استغفر الله. درت كلش comme مانيش نشوف فيها، وزاد عليها الحب وزاد عليها l'allergie وال cancer عافانا الله، بلاني غير باش ما نحسسهاش بالنقص. بارك حق الله العشرة. بارك الله فيك، ادعي لها بالرحمة خويا، الله يكثر الرجال مثالك خويا، ادعي لها بالرحمة خويا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. فاتت عوام وعدات ما عندي ولي، لساني راس مهلي ما قديت صوالي، حتى لأمي ما تكوات وبكات ليالي، غير هي اللي في بالي. واليوم عليا مشات اليوم التالي. À zéro moral، منواش معاك الحلال، صوتك كداب مادموزيل، غير لميمة les fidèles، تلا تشي عايشة la vida، بربار وعندي عقيدة، حيا كي طاطا نقيدة. واو واو yeah. قلبي مضرار مهموم، البر والنار ونجوم، خليها تروح تعوم، طفلة زينك ما يدوم، شباح كي خلاص يا الزينة، ماشي انتي اللي ديري فينا، عندنا ربي داري بينا، عايشين بداوي والدينا. راني مجروح خلوني نروح، يا منك شو نبغى لعبك مفضوح، اليوم ازاي خيالي راكب اللوح، يما نفديك بمالي نفديك بالروح.